سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا يا ربي بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وما ناقصكم حتى شي خير. اسمحوا لي على هاد الغيبه، راه غير المرض راكم عارفين هاد الايامات ما شاء الله كلشي ضربوا البرد. وبما اننا كنهضروا على البرد، جيت بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي عن تجربتي الخاصه وفعاله في هاد البرد والكحبه. غتستغناو على هاد السيروات وهاد الشيء، داكشي غير سم كنشربوه وصافي. المهم الوصفه نحتاجو فيها المكون الرئيسي اللي هو اللفت الزرق، ماشي البيض. هذا الزرق كنت تعرفوه البنات، تبحثوا عليه وشوفوا الفوائد ديالو شحال عديده وكثيره. وغنحتاج معاه السكر كلاصي. هاد اللفته غنشدها، غنحيد لها هاد الراس، غير غير القدر اللي نوقفها تبقى ليا واقفه ما تميلش فحال هكا. من بعد نحيد لها واحد فحال الشابو فحال هكا. وبالنسبه للسكر ممكن تستعملوا السكر عادي سنيده، ولا تستعملوا العسل اللي بغيتو. غير العسل ما يكون شي نوعيه زوينه، ماشي داك العسل ديال السنيده. انا كنستعمل السكر كلاصي صراحه كيجيني. المهم هي راه هذا ريزولطا وحده، غير انا كيعجبني السكر كلاصي وصافي. صافي واللفته ديالي نشدها غادي نبقى نسوسها فحال هكا، ماشي نسوسها في مره تنخويها تتبقى تبان ليا ديك الاخرى ديك القشره. لا، انا غرضي غير باش نعمرها، تجيني فيها كميه لا باس بها. صافي غادي نحيد داك الموس ونبقى كنخويها غير بالمعلقه. الطريقه راه باينه وسهله. اسمحوا لي باقي والله الا درت هاد التصوير صورته ديك المره وكنت مريضه وما عنديش الصوت مبحبح، وقلت والو نصور هاد الفيديو مع البنات نمونطيلو الصوت باش هما يديروها، لان دابا ما شاء الله كلشي مريض. والحمد لله على كل حال. ها نتوما خويتها بهاد الطريقه. من التحت كتبان خاويه، ولكن من الجناب راه باقي فيها، ماشي خويتها في مره. وصدقوني هاد وصفه مجربه وزوينه ان شاء الله. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين يا ربي. كنعمرها بديك السكر كلاصي فحال هكا، حتى كنعمرها كامله. حتى لا درتو العسل اولا السنيده نفس الطريقه تاني تتعمروها كامله. انا هنا بيتها ليله كامله، يستحسن الا كنتم مزروبين وهذا بيتوها اقل مده هي 4 سوايع. اما لا باتت ليله كامله كيعطي كيتفاعل داك السكر مع ديك اللفت وداك الشيء، كيعطي مفعول حسن. انا زدت عمرتها هنايا وغادي نغطيها بداك الشابو ديالها، وضروري تغطيوها بالسلوفان باش تكونوا ضامنين ان ما تقيصها حتى شي حاجه وصافي. وان شاء الله كتستعملوه غير 3 ايام صافي كيبان لك الفرق. ماشي بحال السيرو كتسالي القرعه الاولى وتعاودي تشري القرعه الثانيه تشوف. انا والله الا في هذا البرد هذا الحمد لله الشافي هو الله، حنا غير سبب. درت هاد اللفت هاد الطريقه فحال هكا كتسالي كنعاودها. ودرت شويه ديال البلبوله بالعشوب، والله الا الحمد لله هما اللي نضنا بهم واحد شويه. وهاد اللفت اللي بقى ليا اللي كنت حيدته غنحكو في الحكاكه رقيقه، وغنديرو في شي زلافه، وتا هو غادي ندير له شويه ديال السكر ونغطيه حتى هو، ما غاديش نضيعو. وكما قلت لكم من الاحسن تخليوها ليله كامله باش كتطلق مزيان. وداكشي كنتو مزروبين صافي ديروا غير ديك 4 سوايع بارك راه كافيه. كنتمنى نكون وضحت لكم الطريقه، وسمحوا لي على صوتي الحمد لله. صافي هنا لا غد ليه حيدت له ديك السلوفان وخويته في واحد الزلافه. هنا لا كانت شي قرعه احسن.
انا ما لقيتش يعني شي قرعه درتو في هاد الزلافه وغطيته. شتو راه كيتخوى معاك عادي فحال السيرو تماما، ما كيبقاش داك السكر باين وداك الشيء عادي، وتا وليدات كيشربوه. المراه الحامله تشربو، المراه اللي كترضع يعني تشربو، وليد صغير من شهرين الفوق تا هو يشربو. و يعني ما عندك منين تخافي، ما فيه لا مواد حافظة لا مواد سامة ممكن تضرك، ما يدير لك حتى شي حاجة. طريقة الاستعمال ديالو كل ساعة عطى لولدك ولا بنيتك معلقة صغيرة وشربي حتى نتيا معلقة، يعني ماشي الصباح ولا العشية، كل ساعة. وهذا راه يقدر يدوز معاك غير نهار وتعاودي ديري عاوتاني واحد اخر في الليل عاوتاني وبيتيه بنفس الطريقة. الا بقى عندك ما تفوتيش له 3 ايام تلوحيه، هو ما غاديش يبقى يعني دابا ما شاء الله كلشي مريض. هذاك اللي كان عندي بزلافه كنا استعملنا منه في الليل وبقى هذا، غطيته خليته حتى هو صفيته فحال هكا وحتى هو درتو معاه. البنات بغيت نقول لكم غير واحد المعلومه، هاد الشوائب ديال هاد اللفت اللي كتبقى، هاد اللفت اصلا صحي بزاف للرجال. دخلوا لجوجل وبحثوا عليه. والرجال اللي كتعاني من العقم ولا مشكل في الخصوبة ياكلوا هاد اللفت بحال هكا، يحكوه ولا يبيتوه بحال هكا وياكلوه. دخلوا لجوجل وشوفوا الفوائد ديالو كثيره وعديده، عديده بزاف. المهم هادي هكا معلومه زدتها لكم، وكل شيء كاين يعني هكايا بحثوا اي حاجه سمعتوا عليها بحثوا عليها. ممكن نتمنى تستعملوه وكونوا اكيدين انك شي حاجه كديريها على يدك كتعطيها لوليداتك وانت مطمئنه ما عندك منين هكايا تخافي. كنتمنى يعجبكم لا فيديو ديال اليوم وتستافدوا منه، وبغيت غير رحمه الوالدين. والله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين يا ربي. وكما قلت لكم معلقه في كل ساعه، والله يشافي الجميع يا ربي.